يا رب لا تجعل لنا موقف حرج عند الخسيس اللي براسه نعاجة، ويا رب لا تخلي من اللي لهم عج بالطيب وجيه الغشاها بتهاجة. الوجه يضحك والقفا ما بهم فيج، طيب على اساس ولا به عواجة، مثل النجوم وخل مطال من الهرج، كل يضوح لمن شام سراجه. وانا بخير وراس قوم انهم برج يوم القشر والشر ثور عجاجه.